السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شيوات المغربية. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كنشكر كاع الناس اللي كيشجعوني كيخليو لي تعاليق زوينة. الا كنتي اول مرة كتشوفي القناة ديالي، فضلا وليس امرا ديري لي abonner و like وشاركي الوصفات ديالي مع العائلة ديالك. بسم الله على بركة الله. اليوم نحضر معكم رزيزه. هاد الرزيزه نحتاجو كيلو ديال الطحين، شوية الملحة، ونعجنوها بالماء بارد. نطلعوها العجينة من الاول، تكون العجينة ديالنا قاصحة ما تكونش مطلوقه. نديروها شوية بشوية تتخلط لينا. صافي دابا مابقاش نزيدوها الماء، نشربوها الطحين غير بهاد الماء اللي درت، نجمعوها مزيان. دابا ملي تجمعت لينا العجينة غنديرها في واحد الميكه باش غنحضروا هاد المريقه ديال الرزيزه. نحتاجو هاد الركيبات ديال الدجاج، وغادي نحتاجو هاد الفطر، عندنا بصله كبيرة مشلطه ديال السمن البلدي، العطريه، عندنا شوية البزار، شوية ديال السكنجبير واحد نص معلقه، عندنا المروزيه ديال الدجاج معلقه صغيرة، شوية الملحة. شوية الزيت، غير شوية ديال الزيت معلقه. نديرو السمن، نخلط هذا العطريه باش ترقد في هاد الرجيلات. انا ما كنديرش فيها الخرقوم. من نطيبهم غندخلهم الفران يتحمروا. خليهم هنا واحد الساعة بالمكانه. غندير ديك البصيله تشحر، غنديرهم هما يتشحروا مع ديك البصيله وغاد تشحر بلا ما العافية تكون مهيله. انت غير كيطيبوا هاد الركيبات. خليهم هنايا، ندير هاد البصيله تشحر، ندير عليها واحد شوية ديال الزيت تشحر. غنقي هاد الفطر من الاول. غنعصم هاد العجينة تكون طلقت لينا. دابا غندير عليها شوية الماء. صافي غير هاد الخفيفة ما نبقاش نزيد شنو الماء باش تكون قاصحة العجينة. نشرب هاد او ندلكو في هاد المياه تتشربها. صافي ونغطيها تطلع ونسرحها بالدلاك. دابا غنديرو هاد البصيله ملي تشحرت شوية غنديرو عليها هاد الركيبات ونخليهم يتشحروا. نحطها دابا تشحر. ملي تشحروا لينا هاد الركيبات غنروي عليهم، نزيدهم واحد الكاس تاع الماء كيطيبوا. دابا ملي دلكنا هاد العجينة غنقطعها حتى صغار. الحق نبدا شوية باش عاد نطلق الدلاك نديرها في الماكينة. ندير لها شوية ديال الطحين. هذه هي الطريقة ديالي، كل الطريقة ديالي باش غنسرحها، ما نسرحهاش بالزيت. ندير 3 نسرحهم شوية بالدلاك ونخليهم باش يطلقوا. هذا نديرهم في الماكينة، هي مازال العجينة شوية ما مطلوقاش. نجيب شي بلاط نحطهم نسرحو 3 تاعنا. غنسرحهم بحال هكا، هاد وحده نقلب شوية وحده على وحده، ونغطيهم بشي زويف ونخليهم تيطلقوا. عاد نعاود نسرحهم ثاني، غنديرهم في الماكينة ديال الرزيزه. دابا غنقطع هاد الفطر ديالنا. دابا حيت هاد الرجيلات ملي طابو وهاد المريقه غندير فيها هاد الفطر اللي قطعنا. دابا هاد المريقه هي اللي غندير فيها هاد الفطر ونردو يطيب. دابا غنطلق هاد الرزيزات، ديما نديرها بالطحين، منديرش الزيت. رقاقه مزيان. دابا ندوزو في الماكينة صافي، بلا ما ندوز في ديك السلطة ديال الماكينة، ندوزو في الماكينة نيشان. الزبدة مع الزيت صافي. دابا غندير الرزيزه. دابا غنديرو لها الزبدة. حتى نكملوها كاملة هكا. دابا غنوي هاد الرزيزه ملي كملتها، غنجبدها شوية هكا. دابا غنكرصو. نكرص غير في الوسط، نخلي ليها الجناب، نديرها في اللاطه. نديرها نشعل على الفران من التحت، نطيبها بحال طياب الخبز، نشعل على الفران من التحت تطيب، عاد نقلبها على الجهة الاخرى. نشعل الفران غير من التحت ونقص العافية مهيله. يا الرزيزه ديالنا ملي طابت دابا غنديرها في شي منديل ونديرها في شي ميكا تنكملهم كاملين باش ما تبقاش تقرط. خاصها دير في شي منديل وميكا باش ما تبقاش تقرط، حيت سخونة بزاف كتبقى طيب. دابا غنسكيو هاد الرزيزه ديالنا، غنحلوها. ودابا غنسكيوها. دابا غنبداو نسكيو هاد الرفيسه. وغنحطو هاد الرجيلات، ندخل الفران شوية تحمرو. هذه هي الرزيزه اللي وجدت معكم. الصحة والراحة، كل شجعني الله يعطيه قصر في الجنة، يا رب تكون هاد الدعوة مقبولة.